عايزك تركز في الفيديو ده معايا كويس جدا. هنفتح اي قفل دلوقتي بطريقه سهله جدا زي ما انتم شايفين. ادي قفل اهو. القفل ده طبعا زي ما انتم شايفين مش بيفتح وملهوش اي مفتاح، وكمان قفل اللي هو الصليبه او القفل الزومبا ده طبعا بيكون سعره غالي. هنفتح دلوقتي كل الاقفال اللي قدامنا دي من غير اي مفتاح. شوف الطريقه اللي احنا هنفتح بيها، طريقه سهله جدا جدا جدا. الشكل اللي احنا شايفينه ده فتح معانا القفل. هنفتح دلوقتي قفل من الاقفال الثانيه زي كده. مثلا ادي عندنا قفل اهو، وادي المفاتيح بتاعته برضو هنفتحه بنفس الطريقه، وهقول لكم دلوقتي على الطريقه اللي انت هتفتح بيها القفل عشان تخلي بالك كويس جدا. ادي القفل فتح معانا القفل. كل اللي انت هتحتاجه حاجه بسيطه جدا جدا جدا، هقول لك ازاي تعملها دلوقتي وتخلي بالك كويس جدا. لو عندك حاجه سايبها في الشارع رابطها بقفل زي ده يا ريت تغيره، والقفل ده مش هينفع معاك. هقول لك دلوقتي على الطريقه، بس تابع الفيديو للنهايه علشان توصلك كل الفيديوهات الجديده اللي بتعملها قناه المهندس. اهلا بيكم بقى. كل اللي احنا هنحتاج صاجه صغيره. هتشوف صاجه زي كده هتكون مرنه معاك بس بتكون قويه. هناخد منها قطعه صغيره بالشكل ده، وليكن مثلا 3 سم في عرض 1 سم، في عرض نص سم او 1 سم، طبعا على حسب القفل. زي ما انتم شايفين حته صاجه صغيره قد كده. هنظبط الاطراف بتاعتها، نعمل فيها كيرف صغير زي ما انتم شايفين كده. كيرف هيكون بسيط خالص. اللي انت هتعمله هتشوف القفل اللي انت هتفتحه، وليكن مثلا القفل ده، وهناخد الصاجه دي هتكون نفس الكيرف، هتاخد نفس الكيرف على الصاجه. اللي هتعمله الصاجه دي ان احنا هندخلها في الجزء ده وهتضغط على الرفاص اللي موجود، وبعد كده هيتفتح معاك القفل بكل سهوله. الاول هنظبط الصاجه دي، هنعمل فيها كيرف خفيف زي ما انتم شايفين، كيرف خفيف هيكون نفس الكيرف اللي موجود على القفل اللي احنا هنفتحه. وليكن مثلا من بره كده هناخد مثلا القفل من بره بالشكل ده، وهنظبط الكيرف عليه كده بالشكل ده. هنضغط كمان برضو نخلي الكيرف زياده شويه علشان يخش معانا بكل سهوله. ممكن تخلي دي اقل شويه في العرض بتاعها عشان تكون سهله معاك. كده زي ما انتم شايفين ظبطنا الكيرف اللي موجود في الصاجه. هتحط بقى تشوف اي قفل. ادي قفل تاني اهو لسه ما استخدمناهوش، القفل ده جديد، وهنشوف نحط الصاجه دي فيه ونضغط عليها باي حاجه، وليكن مثلا فك بالشكل ده. بس خلي بالك لحسن الصاجه تعورك. هنضغط عليها بالشكل ده واسحب القفل هيتفتح معاك بكل سهوله. اللي بتعمله الصاجه دي انك انت لما بتدخلها بتضغط على الرفاص اللي موجود هنا وبتفتح معاك. طبعا احنا بنأكد ليكم ان كل القفال دي قفال ما فيهاش اي مشكله، قفال لسه جديده زي ما انتم شايفين. ده قفل مستعمل برضو، قلت اجربه لحضراتكم لانه ممكن تمشي على اي قفل. ده كمبيوتر والقفل ده بعاده مش كمبيوتر. الطريقه دي هتنفع مع اي قفل. طبعا احنا بنقول لكم الطريقه دي علشان لو عندك قفل مثلا نسيت المفاتيح بتاعته، او نسيت المفاتيح بتاعته ضاعت وعايز تفتح من غير ما تجيب اي نجار او تجيب اي حداد او تفور القفل او تعمل اي حاجه من الحاجات دي. كل اللي انت هتحتاجه حته صاجه صغيره زي كده او زي كده، هتحطها بس في الناحيه اللي هي فيها الرفاص. هجربها لحضراتكم مره تانيه. هنقفل القفل، ادي القفل اهو. هنحط الصاجه مره تانيه بالشكل ده كده من قدام علشان تضغط على الرفاص، وبتفك مثلا زي كده هتضغط عليها ضغطه جامده كده. طبعا لما بنضغط كده هي بتضغط على الرفاص بترجعه لورا، فبالتالي بيفتح معانا القفل. نضغط عليها كده طبعا على حسب القفل كده، دخلت خلاص واتفتح معانا القفل.
دي الطريقه اللي بقول لكم عليها النهارده. وطبعا انا بقول لكم الكلام ده علشان لو اي حد عنده اي حاجه رابطها في الشارع او محل او اي حاجه، يا جماعه ما تامنوش للقفات دي، لان خلاص دلوقتي ممكن تفتح اي قفل باسهل طريقه ممكن. بقول لكم علشان تاخدوا بالكم كويس جدا جدا جدا. طبعا احنا جربنا القفل ده، ممكن تعملها في اي قفل. وادي كمان قفل جديد برضه هنجربه لحضراتكم مره تانيه زي ما جربناه، هنجربه بالحديده الجديده او بالصاجه الجديده اللي احنا عملناها في الفيديو زي كده، وتضغط عليها بشكل جامد وتشد القفل هيفتح معاك. كده فتح معانا برضو القفل بكل سهولة، طريقة سهلة جدا مش مكلفة. لو ضاعت منك المفاتيح هتعرف ازاي تتصرف. كل اللي انت هتحتاجه صاجة صغيرة تكون مرنة تعرف تتنيها وتكون قوية علشان تعرف تضغط عليها. هستنى التعليقات بتاعتكم واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما نمشي ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس على الكل علشان يكون عندك كل الفيديوهات الجديدة، ونشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.